السلام عليكم، مرحبا بكم في هذا الفيديو. هذا مازال باقيين خدامين في ليكزامان ديال بروغراماسيون اورينتي اوبجي بالنسبه لا فاك دو بولي ديسيبلين خريبكا. دونك فوالا بور لانستون درنا ليكزارسيس 1 اللي غادي تشوفوه في الفيديو بريسيدون، وهذا ليكزارسيس 2 اللي غنديرو فيه كلاس ليفر. بور ليكزارسيس 1 حنا صححناه، درنا فيه لا كلاس بوين اي ابخي عيطنا على ميثود، درنا سوليسيون 1 سوليسيون 2 اي ابخي درنا لا كلاس مين اللي غادي نتيستيو فيها. Pour l'exercice 2, ça sera توا غادي نحاولوا نديرو فيه une autre classe. Donc pour l'exercice 1 غادي نحاولوا اننا نديرو غنحاول انني نقدر نشوف شي سيت باغ انترنت اللي كيقدر اكزيكوتي جافا، نحاول انني اكزيكوتي هذا. المهم غندوز ليكزارسيس 2 اللي فيه implémentation de classe libre. On demande l'implémentation de classe libre سميتها libre. دونك غادي نمشيو بيبليك، نحاول نديرو هنا جافا باش يعرفنا ان حنا خدامين في جافا. بيبليك كلاس اللي غنسميوها ليفر. ديما سميه ديال الكلاس كتكون بديه ديالها اون ماجيسكول، اون ماجيسكول، اون ماجيسكول. اوكي، دونك بيبليك كلاس سميتها ليفر. غنحاولوا اننا نكملوا فوالا. اون دوموند لامبليمونطاسيون كلاس ليفر. اشنو عندها ريفيرونس، عندها تيتر، عندها ليست دي زوتور، عندها اني د سميتو. permettant d'offrir les possibilités suivantes. Donc référence titre liste des auteurs غادي يكونوا عباره عن دي سترينغ. اما لاني كما كنعرفوا لاني حتى نقدروا نديروها دي سترينغ، كما نقدروا نديروها ان نومبر. لاني تقدر تكون واحد، تقدر تكون جوج، تقدر تكون ثلاثه، تقدر تكون 1000، تقدر تكون 2000 تشوفوا. ولكن ما تقدر تكون سترينغ، يعني نحاول نخليوها سترينغ ماشي مشكل، سير على الله. دونك هنا غادي نديرو سترينغ ريفيرونس، string référence, string titre, string etc. Donc on a نمشيو public string référence, string titre. قلنا درنا string référence, string titre, string تاهي ديال liste des auteurs نسميوها list auteur. année d'édition هنا نسميوها list authors، نسميوها اللي بغيتو. نورمالمون في لي فاريابل فاش كنسميو ان فاريابل ديما ما نقدروش نسميو فاريابل ما يقدرش يبدا كاين بزاف ديال لي كونفونسيون باش نسميو فاريابل. ما يقدرش يبدا بكاركتير سبيسيو، بحال مثلا ما يقدرش يبدا بدولار. ان فاريابل اللي كنسميو كيبدا بهادي مثلا ولا ايطوال ولا دولار ولا سميتو، ما يقدرش يبدا فاريابل بهذا. ان فاريابل il ne peut pas commencer par caractères spéciaux. Il ne peut pas être composé ديال جوج كلمات ولا ثلاثه. ما خصوش يكون فيه جوج كلمات ولا ثلاثه، ماشي مثلا تكتب لي اني جيستيون بحال هكا. دونك خص ضروري يكونوا هادو الكلمات ملاصقين. وكاينين دو كونفونسيون بالنسبه للناس اللي باغيين فوالا. كاين اللي باغيين مثلا جوج كلمات يشاركوهم باش يحاولوا يبانوا. كاين اللي كيكتبوهم على هذا الشكل هذا مثلا اني بحال هكا وكيديروا اندرسكور جيستيون. كاينين الناس اللي كيديروا اني و دوزيام مو الكلمه الثانيه كيبداوها بماجيسكول. هذه فوالا كاينين كل وحدين وباش كيخدموا. نورمالمون ليست اوتور ديجا خصو يكون ال مينيسكول، وهنا كما كتلاحظوا درت ليست وهنا اوتورز درت ا ماجيسكول باش نقول باللي راه يسون دو مو. فوالا بالنسبه للناس اللي غيقرا الكود من بعد باش يحاول يفهموا حتى هو. اوكي دونك نكملوا des access voilà permettant d'offrir la possibilité ان جيستيون. قالك قلنا حتى هي اني de la maison d'édition. نكتب اني ميزون édition. اوكي هنا قالك بغاو
la méthode سميتها toString باش pouvoir afficher les caractéristiques d'un livre. نديرو واحد الميثود سميتها نديروها public. هنا علاش درت public نورمالمون خص يكون private باردون حيت public حتى هي صحيحه زعما ما حيت public حتى هي شي حاجه فوالا يعني صحيحه غير بوغ غيزون دو سيكوريتي. داكشي علاش غنديرو لي جيترز ولي سيترز من بعد. لي جيترز ولي سيترز هما اللي كيخليو اننا ناخدو هاد لي فالور هادو. دونك عندنا public méthode là سميتها toString. Ça permet de prendre d'afficher donc system.out.println. غادي ناخدو غادي نديرو مثلا فوالا غادير الريفيرونس ديال دو ليفر كتساوي plus des.reference. ok plus après titre كيساوي حتى هي غنديرو plus titre. Après aussi voilà pour les listes d'auteurs. Après عندنا titre que plus titre عادي. عندنا titre plus غتاخد 10.titre. وقلنا liste d'auteurs غادي تاخد 10.list d'auteurs. وقلنا من بعد اني ديسيون غتاخد اني دو 10.année. فوالا هنا غادي افيشي لينا ريفيرونس دو ليفر et افيشي لنا التيتر etc. دونك هذه سي اون méthode qui permet d'afficher هادشي كامل. فوالا نكملو. قال لك des accesseurs et modificateurs. اوكي هنا لقيت واحد سامبل موديفيكاسيون. اكسيسور تقريبا هو الجيتر موديفيكاتور هو سيتر. اكسيسور يعني كي اكسيدي لهاديك الدوني كي ياخذها. موديفيكاتور كي موديفي فيها يعني كي سيتي فيها. permettant de gérer les différentes informations du livre. donc خاصنا نديرو دي getters et des setters. دونك كنمشيو اولا كنحاولوا نديرو getter. شنو كتعني getter؟ يعني غادي ناخذو يعني بيسكو اننا غادي ناخذو يعني خاصها تكون كتروتورني لنا شي حاجه يعني بوبليك مثلا ريفيرونس تيب ديالو string غنديرو string كنسميوها get. والسميه الثانيه كنديرو فيها هادي هاد الفاريابل ديالنا مي افيك ان ماجيسكول get référence par exemple. اوكي اشنو كدير هادي get référence وشنو كتروتورني لينا this point référence كتروتورني référence qui est passé en paramètre ديال هذاك l'objet en cours. après كاينه شي حاجه سميتها setter يعني كتحط في هذاك لاتريبوي ديال هذاك l'objet. اشنو كنحطو فيه public هنايا ماشي string حيت غادي نحطو فيه يعني غنديرو فيه ان تريتمون غنديرو set reference. اوكي كما نقولوا لها entre parenthèses نديرو بحال هكا ونديرو ما كايناش هنا روتورن حيت غادي نحطو فيه و entre parenthèses ça va prendre en valeur هذيك الفالور اللي غادي نحطو في هذاك الريفيرونس. ça va être string سميه valeur مثلا وهذاك 10 بوين هذاك الريفيرونس غادي ياخذ لينا هذاك الفالور كي باسي اون بارامتر. تقدر فالور تقدر دير بلاصو ريفيرونس ولا دير بلاصو اللي بغيتي. هذا هناك هو كيفاش نقدروا نديروا لي جيترز اي لي سيترز. انا غندير لا دوزيام وانتم لا تخوازيام ولا كتخيم غديروها بنفس الطريقه. دونك على بركه الله يلا نديرو دابا لا دوزيام ديال تيتر بوغ ان جيتر. اش خصنا نديرو بوبليك فوالا مزيانه. شنو هو التيب ديال التيتر سترينغ مزيانه. اش غنسميوها get. ابري تيتر غادي نحاولوا خصنا نديرو البروميي ديالها بماجيسكول فوالا تيتر مزيانه. اون بارامتر شنو كتاخد والو حيت كترجع لينا سترينغ. اشنو غترجع لينا؟ غترجع لينا لوبجي اون كور
تيتر ديالو. اوكي سي بيان. زيد نمشيو للسيتر بيبليك. اشنو اش غترجع لينا؟ والو، حيت كتحط في هذاك لوبجي، كتحط في هذاك لاتريبي فويد. اش نديرو؟ سيت تيتر اش كتاخد اون بارامتر هذاك داك الفالور اللي غادي نحطوه حنا، هذاك الفالور جديد اللي غادي نحطوه حنا في هذيك لاتريبي. انا نسميو سترينغ مثلا نيو فاليو. انا درت نيو فاليو غير باش انا ما نبقاوش زعما فهمتي، يعني هنا تقدر دير اللي بغيتي نتايا. شنو غادي نديرو هنايا؟ ديس بوين تيتر اش غادي ياخد؟ غياخد نيو فاليو اللي كيباسي اون بارامتر. فوالا هاد نيو فاليو درتها غير باش نكلفكم شويه نورمال. دونك من الاحسن انكم هادوك اللي كنتو خدامين بهم تخليهم هما نيت زعما بلا ما تبقاو تبدلوا في لي فالور. فوالا لا ميم شوز بالنسبه لهادوك جوج اللي باقيين. اوكي نكملوا على بركه الله. درنا getters ستيترز نورمالمون تكملوا نتوما هذوك جوج اللي سميتو. une fonction booléen سميتها chercher auteur qui permet de déterminer si le livre a été créé par un auteur donné en paramètre. fonction booléen. ok on attaque سميتو fonction سميتها chercher auteur. donc public شنو كتراجع لنا البيبليك؟ booléen. فوالا شنو سميتها؟ chercher auteur. ديما لي ميثود كيكونوا مكتوبين بالسميه ديالهم، الاولى كتكون مينيسكول، ديما الحرف الاول مينيسكول. اوكي شيرشي اوتور ها هو ثاني البروف هو كاتبها بمينيسكول. اوكي permettant de déterminer si هذا écrit par un auteur donné en paramètre، يعني خصو يكون اون بارامتر واحد لوتور كاع ماشي تا سترينغ، يعني اوتور شكون نورمالمون ما عندناش اون كلاس اوتور نورمالمون، يعني اوتور يكون سترينغ بطبيعه الحال. اوكي سترينغ نسميو اوتور. اوكي نسميو اوتور، يعني عندنا واحد لوتور. باش خصنا نشوفو شنو خصنا نشوفو واش هذاك لو ليفر الي ايكري باغ لوتور ولا لا. يعني خصنا نشوفو هاد لو ليفر اللي سميتو اللي عنده هاد التيتر هذا، يعني نشوف هذيك ليست اوتور واش كاين فيها ولا لا. انا كتبت هنا ليست اوتور نورمالمون هي فهمتي، هي خاصها نورمالمون خاصها تكون اون ليست. نورمالمون خاصها تكون اون يعني livre il peut être créé par plusieurs auteurs. هذه حريرة صراحة نقلب عليكم. نورمالمون auteur ما غاديش يكون string، فهمتوني، حيت c'est une liste. دونك هاد string list auteur اسمحوا لي ولكن ماشي string list auteur، غادي تكون une liste نقدروا نسميوها collection ديال string. فوالا سمحوا لي هاد التيرم هذا ما غاديش يكون بعيد عليكم. دونك كاين بزاف، كاينه ليست، كاينه سيت، كاينه ماب. فوالا قالك بويسكو سي ليست يعني خاصهم غادي يكونوا بزاف ديال لي زوتور. كما لاحظتوا انا درت اوتور افيك اس على فان. دونك هنايا نورمالمون تيتر ديس بوين ليست غادي تبيرمي غادي ترجع لينا زعما هنايا بزاف ديال لي ليست. نورمالمون غنديرو كونستركتور و غنديرو الكونستركتور سيترز والجيتر ديال هاد لا ليست دوتور. اوكي دونك غادي تكون عندنا ديجا غنديرو بيبليك بوغ لو جيتر بيبليك. اشنو كتعطينا هاد لا ليست؟ كتعطينا اون كوليكسيون، يعني غنديرو كوليكسيون ديال سترينغ. اوكي كوليكسيون ديال سترينغ get la même chose get شنو get list authors. Ça va prendre rien en paramètre.
ok, et ça va faire le retour ديال 10 point هنا يعطيني list authors. ok, voilà. وبور لو setter غادي يكون تا هو public اشنو void حيت ما سميتو والو public void غادي نديرو تا هي set list authors. ok, entre parenthèses ça va prendre en parenthèse une liste يعني c'est une collection de strings يعني بزاف ديال les auteurs غنسميوهم new list authors et ça va prendre en paramètre 10.list d'auteurs. ça va prendre head new list هادي voilà نقدروا نبدلوا les auteurs ديالنا. Voilà, c'est comme ça comment je le vois. Normalement ما عطاناش هو البروف ما قالش لينا كلاس ليفر ما عطاناش لو تيب ديال هادشي اللي سميتو درتوها سترينغ جو سي با واش اكسبت لكم ولا لا ولكن سيتو ليست دي زوتور يعني هما بزاف وهادي خاصها تقلب على بزاف شيرشي اوتور خاصها تاخذ واحد لوتور وتقلب في هذاك اللي عندنا واش هذاك لوتور كاين ولا لا. دونك فور string ديال select c'est pas selected نسميها selected author normalement اللي ما فهمش في هاد البلايصه هادي مشكله. ça va prendre la liste اللي كاينه في الليفر يعني 10 point list authors. ok, فوالا سي هاد فور هادي سي كوم سا هكا كيفاش كنباركوريو واحد لونسومبل واحد لا ليست واحد الكوليكسيون كنمشيو كنحطو لو تيب ديالها كما كتلاحظوا هاد الكوليكسيون اللي دو تيب سترينغ كنحطو هذاك الفالور اللي غنبداو نخدمو بيه وهنا كنحطو هذيك من جات هذيك لا ليست. دونك هاد لا ليست جات من ليست دي زوتور ديال لوبجي اون كور وهنايا هذا هو باش نخدمو. الا كان هذاك لوتور اللي يدخلنا اون بارامتر كيساوي هذاك سيليكتد اوتور غنغوتورنيو ترو. يعني اش كيعني هادشي كيعني اننا لقيناه كيعني اننا باركورنا لا ليست ولقينا بلي داك اوتور راه داخل في لا ليست ديال لي زوتور ديال الليفر. الا ما لقيناهش غوتورن فولس. في حاله الا مشينا باركورينا الطابل كامل وما لقيناش هذاك لوتور خصنا نروتورنيو فولس. اوكي هنايا درت واحد الفوت. شنو هي الفوت اللي درت فاش كنبغيو نكومباريو جوج ديال لي سترينغ ما كنديروش دوبل تيغال كنديرو بوين ايكوالز كنديرو سوا authors point equals select authors ولا selected author point equals هادي. فاش كنبغيو نكومباريو دو سترينغ كنديرو لا ميثود كي سابيل equals وهنايا الاول كيتكومبارا مع الثاني وهنايا نقدروا فوالا هنايا كنشوفوا واش هادي كيتساواو. الا ما كانوش الا بغينا نشوفوا بانهم ما كيتساواوش كنقدروا تو سامبلومون نديروا واحد العلامه استفهام علامه تعجب. علامه التعجب كتعني النفي ديال هادي. اوكي فوالا الا لقينا باللي هذاك لوتور كاين باغمي لا ليست دي زوتور فواحد البلاصه كنروتورنيو ترو وكتسالي. الا ما باركورنا داكشي كامل وما لقيناهش نروتورنيو فولس. اوكي اون فوا كنلقاو كنروتورنيو ترو وصافي كيخرج من لا فونكسيون. اوكي حيت لا فونكسيون اون فوا كتقيس روتور كتسالي. ça marche. Une fonction booléenne سميتها chercher thème permettant de déterminer si le livre traite bien un thème des termes déterminés donnée sous forme d'une chaîne de caractères à rechercher dans le titre de livre. Donc هنايا c'est la même chose كما درنا في هذه. donc public je sais pas normalement كون قال لنا مثلا هاد ليست دوتور c'est juste string وما عطاناش لو تيب. donc puisque c'est une liste donc راها liste يعني بزاف. اوكي بزاف ليست بزاف كاين 3 كاين سوا دير اون سيت اس او تي سوا دير ماب سوا دير كوليكسيون سوا دير اري ليست. اري ليست هي ساباس الري ليست هي ساباس. وما تنساش امبورتي
java.collection. Voilà, je pense ضروري java.collection.étoile. Voilà. Donc غير pour باش اننا نقدروا نخدموا بلي كوليكسيون. دونك نمشيو على الله بيبليك. الاخرى حتى هي اش قال لك غادي تروتور لينا بوليان. دونك بيبليك booléen, je pense c'est B en minuscule, pardon. Booléen. Chercher thème. Chercher thème. وهنا قال لك qui va prendre en paramètre quoi. غتاخد paramètre واحد chaîne de caractères ومن بعد غتشوف. هذه سهلة. غتاخد paramètre string نسميوها new theme يعني اللي كنقلبوا عليه. وهنا خصنا نشوفو واش هداك لو تام bien déterminé, donné sous forme d'une chaîne à rechercher dans le titre de livre. فشكل هادي. traite un thème. هادي فشكل قال لك خاصك تقلب عليه في التيتر ديال الليفر. يعني ماشي غادي تشوف واش هذاك لو تام هو التيتر. يعني خاص هذاك لو تام خاصو يكون داخل في التيتر ديال لو ليفر. يعني نقدر مثلا نعطيكم اكزومبل. نقدر مثلا التيتر ديال لو ليفر يكون سميتو مثلا كلاسيكو سبورت ريال مدريد برشلونة مثلا ياك. وهذاك لو تيم اللي دخلنا لهم حنا في البارامتر يكون سميتو مثلا سبورت. يعني هو غادي يمشي غيقلب في لو تيتر كامل وغادي يشوف الا لقى هذاك سبورت داخله في لو تيتر غادي يخرج لنا بترو. الا ما لقاهاش غيخرج لنا بفورس. اوكي حيت سي ان بوليان. دونك غادي نمشيو نشوفو if هذاك تيتر يعني 10. هنا لاحظتوا معايا درت 10.list author. هنا سيليكسيت author. هنا author اللي باسي اون بارامتر. هنا if 10.titre كاين واحد الفونكسيون سميتها باش نقلبوا على الانتيريور دان في string. كاين واحد الفونكسيون سميتها contains. كنشوفوا واش هذاك string il contient واحد string اخر. واش هذاك السترينغ فيه نيو تيم ولا ما فيش. الا كان هذاك السترينغ فيه نيو تيم retourne true. sinon else return false. اوكي سي بيان. هذه كامله نقدروا نجمعوها في جمله واحده. اللي هي دابا هذيك الا كانت هذه صحيحه كتروتورني ترو. الا كانت هذه صحيحه الا كانت غلطه كتروتورني فولس. نقدروا نجمعوها في جمله واحده. نحيدوا هادشي كامل. نحيدوا هذه حتى هي. نحيدوا هذه حتى هي ونديروا ايواد اف. نديروا ريتيرن هذه. نورمالمون هذه الا كانت صحيحه غتروتورني. الا كان التيتر فيه نيو تيم غتروتورني ترو. الا كان التيتر ما فيش نيو تيم غتروتورني فولس. وداكشي اللي غتروتورني ولا غتروتورني لينا هاد لا ميثود هادي. بون لي جوج صحاح. هادي هي اللي مفاكتوريزيا وفهمتي ساهله باش تقرا. الاخرى اف ايلس حتى هي صحيحه ولا درتوها ما غاش حيد عليكم عليها بروف شي حاجه. exercice اخوان 3 ديال الصباح والله العظيم. exercice 3 compréhension. qu'est-ce qu'un objet en PO. واحد لوبجي في programmation orientée objet هو c'est une instantiation de classe. واحد كلاس كنانستونسيوها يعني كنافيكتوه كنعطيوه لواحد الاوبجي نقطه. كيس كون كلاس اون بي او كلاس فوالا نتوما كتشوفوا فيها. ها هو الاوبجي مثلا هاد بوان تي سميتو اوبجي سي اون انستونسياسيون دو كلاس. يعني كنعيطوا لواحد كلاس سميتو بوان وكناخذوا كنديروا فيها كالكو دوني. اوكي شناهي اون كلاس. ها هي مثلا كلاس بوان اشنو فيها دي زاتريبيو
وفيها des méthodes. Une classe, c'est un ensemble des attributs et des méthodes. صافي نقطة. Qu'est-ce que l'héritage en PO? شنو هو l'héritage في البروغراماسيون orientée objet؟ بون صراحة ما عقلتش كيفاش غادي نسميتو. L'héritage هو une classe mère doit avoir des classes filles et les classes filles doivent prendre les méthodes اللي كاينة في classe mère بلا ما انها ما صراحة ما عرفتش كيفاش نقدر نشرح. L'héritage في le POO, c'est-à-dire une classe, il peut étendre une classe fille, il peut étendre d'une classe parent et utiliser ses propres méthodes. نقطة. فوالا هذا ما كان. المهم نتمنى مزيان انكم تكونوا استفدتوا من الفيديو هذا. ما عمري صراحه ما درت شي اكزامان ديال الانفورماتيك، فوالا هو الاكزامان الاول اللي كندير. نتمنى مزيان تستافدوا من الفيديو هذا. بارطاجيو الفيديو مع صحابكم اللي تما فوالا اللي عندهم اللي كيقراو تما لوريونتي اوبجي واللي تما باغيين يدوزو اكزامان فيها. ونتمنى ان شاء الله ان ربي يسهل عليكم ورمضان كريم والسلام عليكم. على بروشين فيديو ان شاء الله. au revoir.